السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا الغاليين، طلاب الصف الأول الإعدادي، كتاكيت اللي مظلومين في المناهج الجديدة دي، الله المستعان، بإذن الله أنتوا قدها وأحسن منها. معاكم محمود الصياد مدرس العلوم الإسكندرية على منصة الواحة والأصدقاء التعليمية، وهنراجع مع بعض بسرعة جدا جدا منهج شهر إبريل. مستر أنت بادئ المراجعة بأسئلة علل. طبعا يا حبيبي اللي يذاكر علل ذاكر المنهج، لأن علل شاملة القوانين، شاملة العلاقات الطردية والعكسية، شاملة أسئلة أكمل، شاملة أسئلة ما النتائج، شاملة ماذا يحدث. دايما تبدأ مذاكرتك بأسئلة علل. لو ترجمتها ترجمت العلوم كله. السؤال الأول: تزداد سرعة الجسم المتحرك كلما قل الزمن. سيب المسألة وتعالى معايا نشوف القانون. القانون بيقول إن السرعة بتساوي المسافة على الزمن. طالب الشاطر اللي هيترجم الحتة دي، أنا عندي هنا في وعندي على وعندي على. غني معايا وقول يا حبيبي: المقسوم طردية والمضروب عكسية. المقسوم طردية والمضروب عكسية. المسافة والزمن علاقة طردية، يعني يزيدوا زي بعض ويقلوا زي بعض. السرعة والزمن علاقة عكسية، يعني واحد يزيد التاني يقل. علل: ليه بتزيد السرعة لما يقل الزمن؟ لأن العلاقة بين السرعة والزمن علاقة عكسية. السؤال الثاني: الشخص الذي يدفع الحائط لا يبذل شغل. طب أنا عندي الشغل بيساوي القوة في الإزاحة، والإزاحة يعني مسافة. وأنا عندي واحد عنده شوال عايز يتشال من على الأرض. الشوال ده 100 كيلو، فجاله واحد معه عضلات كده وباور و100 وقال له إيه؟ قال له أنا ممكن أشيل لك الشوال ده انقله من المكان ده للمكان ده. قال له خلاص لو نقلته هدي لك 100 جنيه. راح للشوال وعمال يحاول فيه: يا عم شيل، مش قادر اشيل. قعد ساعة واثنين وثلاثة لحد ما الطاقة اللي عنده خلصت. معنى كده ان هو بذل قوة، بذل شغل، ولكن الشغل اللي بذله ملوش حساب. ليه ملوش حساب؟ لان الراجل قال له هات الفلوس، قال له مالكش عندي فلوس. ليه مالكش عندي فلوس؟ لانك ما نقلتش الشوال من هنا لهنا، فما تقوليش بذلت شغل. انت طلعت القوة اللي جواك، انت طلعت القوة اللي عندك، انت تعبت، لكن مفيش شغل، مفيش فلوس. ليه؟ عشان مفيش ازاحه. طب انا لما بدفع حائط وبزق حيطه، هل الحيطه تتحرك؟ ما تتحركش. يبقى تقول لان الازاحه بتساوي صفر. علشان يبقى عندك شغل لازم يبقى فيه ازاحه. 3: اختلاف قيمه الوزن عن قيمه الكتله. طبعا الوزن بيتغير، الكتله ما بتتغيرش. الكتله مقدار ثابت في أي مكان، لأن الوزن بيتغير بسبب قوة الجاذبية. وتقول لأن الوزن دايما بيساوي الكتلة في شدة المجال. يبقى علل اختلاف قيمة الوزن لأن الوزن يختلف عند اختلاف قوة الجاذبية. السؤال اللي بعده: تقل طاقة الوضع تدريجيا أثناء السكوت. بص يا معلم، أنا هلمها لك. طاقة الوضع ماشية مع الارتفاع، طاقة الحركة ماشية مع السرعة. ارتفاع زاد، طاقة الوضع زادت. ارتفاع قل، طاقة الوضع قلت. الراجل ده بيقول لي بتقل طاقة الوضع، قول له بسبب نقص الارتفاع، تقولش حاجة تانية. ولما يذكر طاقة الحركة قول له السرعة. السؤال اللي بعده: زيادة طاقة الوضع بزيادة الوزن. أصل طاقة الوضع بتساوي الوزن في الارتفاع، والعلاقة اللي بينهم علاقة طردية عشان واحد بيزيد والتاني كمان بيزيد. يبقى تقول لأن العلاقة بين طاقة الوضع والوزن علاقة طردية. السؤال اللي بعده: طاقة وضع جسم ساقط لحظة وصوله إلى الأرض بتساوي صفر. أنا قلت لك من شوية إن طاقة الوضع ماشية مع الارتفاع، ولما يقول لك طاقة الوضع تساوي صفر قول له لأن الارتفاع بيساوي صفر، لان انت وانت واقف على الارض ما عندكش ارتفاع. الشخص ده طالع فوق عنده وضع، نازل تحت يقل الوضع، وصل للارض مفيش وضع لان مفيش ارتفاع عن الارض. السؤال اللي بعده: ماذا يحدث عند عودة الجسم المتحرك الى موضع بداية الحركة؟ طيب ده موضع البداية اللي هو موضع السكون. لو بعد عنه زودنا وضع قللنا حركة. لو بدأ يرجع بتقل طاقة الوضع.
يبقى أول حاجة لما يحصل عودة للجسم لنفس موضع البداية. لو رجع لموضع البداية تاني معنى كده ان طاقة الوضع بتساوي 0. 2. إجابة تانية، لو الجسم المتحرك بدأ من هنا المسافة بتاعته من A راح للB راح للC راح للD راجع للA. اتخدت قبل كده تعريف الإزاحة، هي أكثر مسار بين موضع البداية والنهاية. البداية كانت الA، لفته ورجع للA تاني، كده مفيش إزاحة. يبقى الإجابة التانية هتقول له الإزاحة بتساوي 0. السؤال اللي بعده، زيادة المسافة التي يقطعها الجسم المتحرك للضعف بالنسبة للسرعة. بص يا حبيبي، السرعة والمسافة بينهم علاقة طردية، فلما تزيد المسافة للضعف السرعة كمان تزيد للضعف، يبقى تزداد السرعة للضعف. السؤال اللي بعده، تأثير شخص على جسم بقوة ولم يتحرك، ايه اللي هيحصل؟ الجسم ده ما اتحركش، يبقى الشخص ده لا يبذل شغل. ليه؟ عندي قوة، مفيش حركة، مفيش إزاحة، يبقى الشخص ده لم يبذل شغل. أول سؤال في المسائل معانا، في الشكل المقابل تحرك جسم من النقطة A، يلا وش كده على الرسمة معايا، إيه موجودة تحت إيه؟ إلى النقطة D مرورا بالنقطة B وC، يبقى الجسم ده راح من A لB ومن B لC ومن C لD ووقف هنا. أول سؤال، عايز مني المسافة. طب كمل معلوماتك يا سيار. الراجل دوت عدى في زمن قدره 6 ثواني. أول حاجة المسافة هي المسار الكلي اللي مشى 7 متر ومشى 10 متر ومشى كمان 7 متر، يبقى 7 زائد 10 زائد 7 بتساوي 24 متر. 2. عايز مني الإزاحة. غني يا غلبان، من موضع البداية لموضع النهاية. أول ما يقول لك مقدار الإزاحة تقول له من موضع البداية لموضع النهاية. البداية كانت الA والنهاية كانت الD، وصلهم هتلاقي الشكل ده مستطيل، من البداية A للنهاية D، كل ضلعين متقابلين متساويين، يبقى زي الضلع BC اللي هو بيساوي 10 متر. السؤال الثالث، عايز مني السرعة بتساوي المسافة على الزمن. المسافة اللي مشاها انت لسه جايبها من شوية 24، والزمن اللي خده 6 ثواني. 24 على 6 فيها الأربعة، ودي سرعة تكتب له متر لكل ثانية. ولو كان جايب لك الزمن بالساعة والمسافة بالكيلو متر تكتب له كيلو متر لكل ساعة مش متر لكل ثانية. خش على السؤال الثاني، احسب طاقة الوضع لجسم وزنه 20 نيوتن على ارتفاع 4 متر من سطح الأرض. دي مسألة مباشرة، لأن طاقة الوضع بتساوي الوزن في الارتفاع، وعطيني الوزن ب20 وعطيني الارتفاع ب4 بيساوي 80 وحدة قياس أي طاقة سواء وضع أو حركة أو ميكانيكية هي الجول. السؤال اللي بعده، احسب وزن جسم. عايز مني الوزن. قانون، طاقة الوضع 200 على ارتفاع 4. المثلث بتاعنا بيقول ان طاقة الوضع بتساوي الوزن في الارتفاع. الوزن هو عايزه يبقى طاقة الوضع على الارتفاع، وادي طاقة الوضع وادي الارتفاع. طاقة الوضع عطاني ب 200 والارتفاع عطوني ب4، 200 على 4 فيها 50، وطالب مني الوزن يبقى لازم اكتب له نيوتن. السؤال اللي بعده، احسب ارتفاع جسم كتلته 6 كيلو جرام. ادي الكتلة. عندما تكون طاقة الوضع 180 جول، ادي طاقة الوضع، علما بان شدة مكان الجاذبية 10 نيوتن لكل كيلو جرام. طب يا جماعة بسم الله الرحمن الرحيم، انا عايز الارتفاع. بص لي كده على القانون اللي فوق، الارتفاع بيساوي طاقة الوضع على الوزن. طاقة الوضع على الوزن. هنطول بقى شوية. طاقة الوضع وعطاني ب 180
ده وزن W وانا ما عنديش وزن. يبقى لازم تعرف ان الوزن كان بيساوي الكتلة في شدة المجال. الوزن بيساوي الكتلة اللي كانت 6 في شدة المجال اللي عطاني ب10، يبقى 180 على 60. صفر مع صفر اللي هو 0. 18 على 6 فيها 3، وهو طالب مني ارتفاع يبقى 3 متر. السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده رابعا بيقول لي ماذا يحدث عند زيادة الكتلة للضعف بالنسبة لطاقة الحركة عند ثبات السرعة. بص، المسائل دي كلها ليها ملخص واحد، انك تقول له ان طاقة الحركة، انا هعلمك واحدة واحدة وانت تفهم الباقي. طاقة الحركة بتساوي نص الكتلة في مربع السرعة. بص يا طالب يا غلبان، حط ارقام من دماغك افتراضية زي ما انت عايز. نص في الكتلة من دماغك براحتك في 5 في مربع السرعة. قال لك ثبات السرعة، حط رقم من دماغك 2 في 2. نص الكتلة افترضتها ب5، مربع السرعة 2 في 2 من دماغي. الارقام بقى اللي جايه مش من دماغي، من هنا. عايزين نزود الكتلة للضعف، يبقى نص في 10 ده في 5. عايزين نثبت السرعة 2 في 2، يبقى الكتلة زودتها للضعف والسرعة ثبتها. تاني بعمل ارقام افتراضية من عندي، النص ثابت، الكتلة ب5 من عندي، 2 في 2 السرعة في نفسها. عايز اخلي الكتلة تزداد للضعف، ال5 تبقى 10. عاوز اثبت السرعة الاتنين زي ما هي، اضرب اللي فوق واللي تحت. 2 في 2 ب4، نص ال5 2 ونص، 4 في 2 ونص ب10. كده طاقة الحركة ب10. كمل معايا. 2 في 2 ب4، نص ال10 5، 4 في 5 ب20. طاقة الحركة كانت 10 بقت 20، يعني زادت للضعف. السؤال الثاني. زيادة السرعة إلى الضعف بالنسبة لطاقة الحركة عند ثبات الكتلة. يلا نطلع القانون زي ما هو. ثبت القانون. الأرقام الأولى من دماغك، الأرقام الثانية من المسألة. أحط أرقام من دماغي. نص الكتلة، نص في 4، أنا اللي حاطط ال4 من عندي. السرعة في نفسها 2 في 2 من دماغي، ملوش عندي حاجة. اللي جاي بقى هو اللي عندي حاجة. عايز إيه؟ عايز يزود السرعة للضعف. السرعة كانت 2، يبقى بدل 2 في 2 4 في 4. وعايز يثبت الكتلة، يبقى الرقم اللي انت جبته سيبه ثابت زي ما هو. يلا نشوف النتائج. نص ال4 2، 2 في 2 ب4 في 2 ب8. نص ال4 2، 2 في 4 ب8، 4 في 8 ب32. طاقة الحركة كانت 8 بقت 32، ضربتها في 4 يبقى تزداد 4 أمثال. يبقى المسائل دي كلها هناخدها على نفس النهج. برضه هي اللي جايه. زود لي الكتله للضعف، نقص لي السرعه للنص. القانون اللي عندك طبق عليه. السؤال اللي بعده. عند وصول كره البندول لاقصى ارتفاع بالنسبه لطاقتي الوضع والحركه، وانا فوق عندي وضع ما عنديش حركه، وانا تحت عندي حركه ما عنديش وضع. طالما وصلت لاقصى ارتفاع يبقى طاقه الوضع هتبقى اكبر ما يمكن عشان الارتفاع اكبر ما يمكن، لكن طاقة الحركة بتساوي 0 علشان السرعة زيها بتساوي 0. اللي بعده. عند مرور كرة البندول بالموضع الاصلي اللي هو موضع السكون بالنسبة لطاقتي الوضع والحركة، كده يبقى انا تحت مش فوق، وانا تحت عندي طاقة حركة ما عنديش طاقة وضع. يبقى هتقول له طاقة الحركة اكبر ما يمكن لان السرعة اكبر ما يمكن، لكن طاقة الوضع بتساوي 0 لان الارتفاع بيساوي 0. السؤال اللي بعده. امتى طاقة الوضع تساوي طاقة الحركة؟ احنا خدنا قبل كده لو انت عند الارض فوق
طاقة وضع، تحت طاقة حركة، في النص عندك الاثنين، يبقى في منتصف المسافة. اللي بعده، امتى طاقة الحركة تبقى أكبر ما يمكن؟ أنا عندي حركة فوق ولا تحت؟ تحت. طاقة الحركة أكبر ما يمكن تحت مش فوق، يبقى عندما يمر الجسم بموضع السكون، وتقول له عندها لما تكون السرعة أكبر ما يمكن. اللي بعده، طاقة الوضع أكبر ما يمكن عند أقصى ارتفاع، يعني في أعلى مكان يقدر يوصل له. نيجي بقى للمسائل اللي الطلبة كلها بتقف عليها، هي مسائل الطاقة الميكانيكية اللي بتساوي مجموع طاقة الوضع وطاقة الحركة. يعني تشوف طاقة الوضع بكام وطاقة الحركة بكام وتجمع الاثنين مع بعض. السؤال الأول، احسب الطاقة الميكانيكية للمتحرك طاقة وضعه 1000 جول وطاقة حركته 500. دي مسألة مباشرة، والمسألة المباشرة ما بتجيش على هيئة مسألة، بتيجي على هيئة أكمل. طاقة الميكانيكية بتساوي طاقة الوضع زائد الحركة. طاقة الوضع ب1000، طاقة الحركة ب500، يبقى هتساوي 1500 جول. دي مسألة مباشرة وصعب تجيلك على هيئة أكمل بس، لكن اللي جاي ده هو اللي في الشغل بقى. يلا بينا. سقط حجر، وقف بقى المسألة كده. الحجر كان فوق وهينزل تحت. واحد، الكتلة بتاعته 5 كيلو جرام والارتفاع 8 متر. عايز طاقة الحركة والطاقة الميكانيكية، علما بأن شدة المجال 10 نيوتن لكل كيلو جرام. واحد، عند بداية السقوط، هنمشي بالراحة مع بعض. بداية السقوط كانت فوق، وأنا فوق طاقة الحركة بتساوي 0 أصلا، ما عنديش. يبقى أول معلومة طاقة الحركة هتساوي 0. طب الميكانيكية، هنا بقى الكلام. الطاقة الميكانيكية بتساوي الوضع زائد الحركة، وطالما الحركة بتساوي 0 يبقى هتساوي الوضع لوحدها. أشوف بقى طاقة الوضع بكام واشتغل عليها. دي جايب لي كتلة، جايب لي ارتفاع، مش جايب لي طاقة وضع. يبقى أنت تجيب له طاقة الوضع لوحدها اللي بتساوي الوزن في الارتفاع. وزن يا وزن، ما عنديش وزن. الوزن بيساوي الكتلة في شدة المجال نضرب في الارتفاع. الكتلة ب5 في شدة المجال ب10 في الارتفاع ب8. 5 في 10 ب50. 50 في 8 ب400 جول. اللي بعده، لحظة وصوله إلى الأرض. حاضر عينيا يا حبيبي. نزلنا تحت عند الأرض، طاقة الوضع اللي كانت موجودة ب0 وتتحول لطاقة حركة. يعني بدل ما كانت طاقة الوضع هي اللي ب400 هتبقى طاقة الحركة هي اللي ب400، وهتبقى قدها الطاقة الميكانيكية. يبقى الطاقة الميكانيكية هتبقى قد طاقة الوضع فوق عند أقصى ارتفاع، والطاقة الميكانيكية هتبقى قد طاقة الحركة تحت عند موضع السكون. السؤال اللي بعده، لما نيجي نشرح الحركة البندولية تخلي بالك وانت بتبعد وانت بتقرب. لو بعدنا بتقل وتزيد، بتقل طاقة الحركة، بتزيد طاقة الوضع. طاقة الحركة تقل لأن السرعة بتقل، طاقة الوضع بتزيد لأن الارتفاع بيزيد. يلا نعمل العكس ونرجع. هنقوله برضو بتقل وبتزيد. المرة دي بقى اللي هتقل طاقة الوضع لأن الارتفاع بيقل، واللي هيزيد طاقة الحركة لأن السرعة بتزيد. الجنب التاني لوحدك بقى قول كده. بنبعد عن موضع السكون. بتزيد طاقة الوضع، بتقل طاقة الحركة. نقرب من موضع السكون، بتزيد طاقة الحركة، بتقل طاقة الوضع. السؤال اللي بعده، في شرح العلاقات الغذائية نخلي بالنا من كل العلاقات الغذائية اللي عليك افتراس، عليك معايشة، عليك تبادل منفعة، وأهم علاقة فيهم اللي بتيجي دايما علاقة التنافس. افتراس، فريسة ومفترس، واحد بيستفيد والتاني بيتضرر.
معايشة، متعايش ومضيف، المتعايش بيستفيد والمضيف ولا بيستفيد ولا بيتضرر. تبادل منفعة، الاثنين بيستفيدوا. تنافس، الاثنين بيتضرروا. واحد، يلعب الافتراض دور هام في الحفاظ على التوازن البيئي. يا حبيب قلبي، انا لو ما عنديش اسود تاكل الغزلات، عدد الغزلات هيزيد، فلما هيزيد الغزلات او الحمار الوحشي او اي كائن حي يفترس اللي هو المفترس هيخلص على النباتات الموجوده، وده هيعمل حاجه اسمها خلل في التوازن البيئي. يبقى ده يلعب الافتراس دور هام في الحفاظ على التوازن البيئي لانه يسبب ثبات اعداد الفرائس، يعني بيخلي اعداد الحيوانات المفترس هيفترسها يثبت. ليه؟ لان انا لو عندي الاسود كانت 10 غزلات، في 10 هيتولدوا غيرهم، فالعدد هيفضل 10 زي ما هو. لكن لو عندي مفيش ولا غزاله تم افتراسها، هل ده هيقلل العدد؟ لا، هيتولد 10 موجود 10 قبلهم، فهيبقوا 20، وال20 يبقوا 100، وال100 يبقوا 1000، فده هيخلص على النبات اللي موجود، والنبات لما يخلص هيعمل خلل في التوازن البيئي. 2، تتميز الحيوانات اللاحمه بوجود انياب حاده. طيب اللاحمه يعني اللي بتاكل لحوم، يعني الاسد، يعني الفهد، يعني النمر، والانياب لتمزيق الفريسه عشان يقطعها. 3، تتميز الحيوانات العاشبه بوجود قواطع، اصل دي بتاكل اعشاب، وعشان تتمكن من قطع الاعشاب. اللي بعده، العلاقه بين طائر الزجزاق والتماسيح في النيل علاقه معايشه. طبعا لان طائر الزجزاق بيستفيد وبيعمل تغذيه، اما التمساح ده المضيف لا يستفيد ولا يضار. اللي بعده، من النادر وجود سلاسل غذائيه منفرده. طبعا يا جماعه استحاله تلاقي نبات بياكله كائن حي واحد. انا عندي النبات ياكله جراده، عندي النبات ياكله فار، عندي النبات ياكله حشره، مفيش نبات بياكله كائن حي واحد. فلازم ما تقولش السلسله الغذائيه واحده، علم. ليه من النادر وجود سلاسل غذائيه منفرده؟ لان الكائنات المستهلكه متعدده مسارات التغذيه. اللي بعده، يطلق على الكائنات المنتجه ذاتيه. طب ما النبات منتج، الكلام ده قديم، لان النبات ده بيقوم بعمليه اسمها عمليه البناء الضوئي اللي بيصنع فيها غذائه بنفسه. اللي بعده، يطلق على الكائنات المستهلكه غير ذاتيه. اصل المستهلكه مش بتنتج غذائها، بتعتمد على غيرها، يبقى لانها تعتمد على غيرها في غذائها. اللي بعده، تسمى البكتيريا والفطريات بالكائنات المحلله. طيب ايه الفرق بين الكائنات الكانسه والمحلله؟ كانسه بتاكل الميته، محلله بتاكل الميته. بس الكانسه بتاكل، المحلله بتحلل يعني بتخلص، بتنسف، ما بتخليش. تسمى الكائنات البكتيريا والفطريات بالكائنات المحلله لانها تحلل البقايا العضويه للجثث الميته. وكلمه بتحلل يا جماعه يعني بتخلص، ما بتسيبش وراها. العلاقه الغذائيه بين النحل وازهار النباتات علاقه تبادل منفعه. اصل النحل بيستفيد عشان بياخد الرحيق، والزهره بتستفيد عشان بتعمل عمليه التكاثر. يبقى تقول لان كلاهما يستفيد. السؤال اللي بعده، قارن بين الحيوانات العاشبه واللاحمه. العاشبه تتغذى على الاعشاب، يعني انا بتكلم على الحصان، بتكلم على الارنب. اللاحمه هي كائنات تتغذى على اللحوم، بتكلم على الاسد، بتكلم على النمر، بتكلم على معظم الكائنات المفترسه، لان اللاحمه دي بيبقى عندها انياب عشان تتم عمليه الافتراس وتمزق الفريسه، زي الحصان وزي الارنب، زي الاسد وزي النمر. 2، تبادل المنفعه هي علاقه غذائيه تتم بين كائنين كلاهما يستفيد. المعايشه تتم بين كائنات يستفيد احدهما والاخر لا يستفيد ولا يضار. بمعنى في تبادل المنفعه
هلاقي العلاقه اللي قدامي موجوده بين الازهار والحشرات. الحشره بتمتص الرحيق، والزهره الحشره بتنقل لها حبوب اللقاح فبتعمل عمليه التكاثر. يبقى المثال الازهار والحشرات. المعايشه ما بين مضيف ومتعايش. المضيف تمساح النيل، ما بيستفدش ولا بيتضرر، فاتح بقه كده وقاعد على الله. طب سؤال، لو المتعايش اللي هو طائر الزجزاج ما خدش بواقي الاكل من بين انياب التمساح، هل التمساح ده هيموت؟ مش هيموت. هيعيا؟ مش هيعيا. هيتضايق؟ مش هيتضايق. اذا التمساح لا يستفيد ولا يضار. قارن بين الحيوانات القارطه والحيوانات الكانسه. القارطه هي التي تتغذى على النباتات واللحوم. يبقى انا بتكلم يا جماعه على الدب، بتكلم على الفأر. الحيوانات الكانسه تتغذى على الجثث الميته. بتكلم على الضبع، بتكلم على الصرصار اللي هنسميه صرصور بقى، وجمعها صراصير. دي معلومه جديده اول مره تعرفوها، ان الصرصار جمعها صراصير. انا اول مره اعرفها انا كمان. اللي بعده، يلا اديني بقى وشك هنا. كل اللي تحت كائنات منتجه تصنع غذاء بنفسها. اللي قدامك دي اسمها شبكه غذائيه. صياد، ليه سميتها شبكه؟ عباره عن تداخل وترابط بين السلاسل. الجزر، العشب، حبوب القمح، نباتات منتجه. الجزر كلو ارنب، والارنب كالته البومه. ده اول مسار. تاني مسار، العشب كلو ارنب، والارنب كالته البومه، وفي المره الاولى برضو كلوا الثعلب. مسار العشب رايح للجراده، والجراده كلها الطائر او كالتها البومه. العشب وحبوب القمح كلها الفار، والفار كالته البومه. انت شايف ايه؟ انا شايف عمليه تداخل، ودي اسمها سلسله غذائيه، اسمها شبكه غذائيه. هرم الطاقه اهم جزء عندي عشان المسائل بتاعته مهمه. الكائن المنتج في قاعده الهرم عنده 100% من الطاقه. الكائن اللي بعده بيستفيد ب10%، بيفقد 90%. يلا نحلها. لو كان الكائن المنتج ده عنده 1000 وحدة طاقة، اللي بعده هيستهلك قد ايه؟ ناخد 1000 نقسمها على 10، كده استفاد ب100. مستهلك الثانوي خد ال100 قسمناها على 10، كده استفاد ب10 وحدة طاقة. مستهلك الثالثي خد ال10 قسمناها على 10، استفاد بوحدة طاقة واحدة. هجيلك أكمل. يستفيد بقد إيه؟ قول له 10%. يفقد قد إيه؟ قول له 90%. السؤال اللي بعده. سؤال علي اللي عندنا الأولاني بيقول يعتبر قصر أرجل الثعلب صفة وراثية. بص يا جميل يا قمر، الصفة الوراثية هي اللي بتنتقل من الآباء إلى الأبناء. واحد اتولد شعره أسود وراثية، سبق شعره مكتسب. واحد اتولد مناخيره كبيرة مش عاجباه، عمل عملية تجميل بقت مكتسبة. المناخير الكبيرة دي وراثية، المناخير اللي لعب فيها دي وعمل عملية تجميل صفة مكتسبة. يبقى الوراثية الإنسان بيتولد بيها وبيحمل الصفات دي من الآباء، يعني صفات تنتقل من الآباء إلى الأبناء. أما المكتسبة عبارة عن مهارات الإنسان بيتعلمها، غير الصفات الغريزية اللي هنجيب سيرتها دلوقتي. واحد، قصر الأرجل في الثعلب القطبي. الثعلب مولود رجله قصيرة، صفة وراثية لأنها تنتقل من الآباء إلى الأبناء. اثنين، قفز الحصان صفة مكتسبة. مفيش حصان بيعرف ينط الحواجز إلا لما يتعلمها، لأن هذه الصفة لا تنتقل من الآباء إلى الأبناء وتأتي بالتعلم والاكتساب. اللي بعده، تختلف الجينات الموجودة على الكروموسومات الواحد. طبعا ليه؟ لأن كل جين مسؤول عن صفة، واختلاف الجينات بسبب اختلاف الصفات. وخلي بالك بقى معايا في الدي ان ايه،
قلنا قبل كده ان الجينات تتكون من وحدات صغيره اسمها نيوكليوتيدات، وده السبب. يبقى السبب في اختلاف الجينات اختلاف الصفات واختلاف ترتيب النيوكليوتيدات. اللي بعده، ولادة الطفل بكف يحمل 6 أصابع. طبعا الطبيعي 5 صوابع. السادس ده جه منين؟ بسبب حدوث طفرة. يبقى الطفرة اللي بتيجي بسبب تغير طبيعة الجين، والجينات هنا الطبيعة بتاعتها اتغيرت فعملت طفرة، والطفرة سببت وجود 6 صوابع. 5، الطفرات لها تأثير إيجابي وتأثير سلبي. تأثير إيجابي لو كانت طفرات مفيدة، تأثير سلبي لو كانت طفرات ضارة. اللي بعده، ولادة الطفل بكف يحمل 6 أصابع، دي قلناها من شوية. دور العلماء. مندل مؤسس علم الوراثة اللي عمل التجارب بتاعته على نبات البازلاء اللي هي البازلة، بيدل وتاتو تقول لي كده آلية عمل جين واحد وإنزيم واحد. عملوا إيه؟ خد عندك بقى. يلا بينا. بيدل وتاتو قالوا إن كل جين بيعطي إنزيم بالترتيب، بيعمل تفاعل كيميائي بينتج عنه بروتين معين، والبروتين ده بيطلع الصفة الوراثية. علم ظهور صفة الشعر الأسود عند محمود الصياد، لأن جين الشعر الأسود أعطى إنزيم، والإنزيم قام بتفاعل كيميائي، والتفاعل أنتج بروتين، والبروتين أنتج صفة الشعر الأسود. علم ظهور صفة العين الملونة عند فلان الفلاني، لأن جين العين الملونة أنتج إنزيم، والإنزيم قام بتفاعل، والتفاعل أنتج بروتين، والبروتين أنتج صفة واحدة. يبقى بيدل وتاتم قالوا إيه؟ إن الجين الواحد بيطلع إنزيم واحد بيعمل تفاعل واحد يطلع بروتين واحد يطلع صفة واحدة. السؤال اللي بعده، قارن بين الصفات الوراثية والسلوكيات الغريزية والصفات المكتسبة. حبيبي، صفات وراثية هي صفات تنتقل من الآباء إلى الأبناء، لازم تورثها. يعني أي حاجة في جسمك، يعني لون الشعر، يعني فصيلة الدم، يعني لون العين، ده بالنسبة للإنسان أو الحيوان. السلوكيات الغريزية سيبها للآخر، خش على المكتسبة. المكتسبة هي صفات لا تورث ولكن تأتي بالتعلم والاكتساب. زي حضرتك لما تلعب رياضة وتطلع راجل سباح، زي الحصان اللي بينط الحواجز، اتعلمها ما ورثهاش. السلوكيات الغريزية هي صفات تورث بس دون تعلم، محدش بيعلمها لك. نتفاهم بقى. الطائر بيبني العش الأول ولا بيبيض الأول؟ بيبني العش. لما بنى العش بتاعه بيض جواه، البيض ده طلع طيور صغيرة، طلع عصافير. هل العصافير دي شافت العش وهو بيتعمل؟ ما شافتهوش، بس في غريزة عندها ربانية ان هي تعرف تعمل ده من غير ما حد ما يعلمه لها. يبقى زي بناء العش عند الطائر، بناء البيت عند العنكبوت، وامثله غيرها كتيره. السؤال الثاني، انواع الطفرات. الطفرات التلقائيه، انا قلت لك قبل كده الاول الطفره هي تغير في طبيعه الجين. الجين طبيعته اتغيرت. طبيعته اتغيرت يعني ايه؟ يعني الجين اللي قدامك ده جواه شويه نيوكليوتيدات لها ترتيب معين، لو الترتيب ده اتغير بسبب التلقائي او المستحدث ربنا او الانسان، بيعمل حاجه اسمها طفره. طفره تلقائيه دون تدخل الانسان، يعني تغير في الجينات دون تدخل الانسان. المستحدثه تغير في الجينات بتدخل الانسان. طفرات تلقائيه، اشهر طفره عندنا هي طفره البينو. طفره البينو ان راجل اسود ومراته سودة وشعره اسود ومراته شعرها اسود
خلفوا لنا عيل امهق. وقلت لك قبل كده في الشرح الامهق ده اللي احنا بنسميه عدو الشمس. عدو الشمس ده بيكون مولود شعره ابيض، حواجبه بيضه، عينه مقفوله شويه ورموشه بيضه، ولما يكبر شنبه ابيض ودقنه بيضه. اما المستحدثه يعني اللي الانسان بيعملها زي ايه؟ زي عدم وجود ريش عند الدجاج، وده هشرحها لك دلوقتي في الطفرات المفيده. يلا مع بعض. طفره ضاره ما بتموتش، والمميته بتموت، والمفيده مفيده للانسان. الطفره الضاره مثال واحد عليك: اعوجاج العمود الفقري، يعني الانسان يتولد عموده الفقري معوج، فيبقى الانسان بدل ما هو شكله منتظم هيبقى شكله منحني، موطي جسمه بالمنظر ده. بس دي ما تموتش. لكن المميته اللي تموت حاجه اسمها ضمور العضلات. اللي بيسمع كوره شاف لعيب الكوره بتاعنا ربنا يخليه لنا يا رب مؤمن زكريا. مؤمن زكريا جاله ضمور عضلات بس على كبر، لكن الطفل اللي بيتولد عنده ضمور عضلات بتبقى نسبه الموت عنده ربنا الحافظ عاليه شويه. الطفره المفيده هي الطفره المرغوبه، يعني الانسان هيقدر يستفيد منها، زي ما الانسان عمل طفره انتاج نبات بدون بذر، عمل ليمون وعمل سفندي من غير بذر. السؤال اللي بعده: تركيب الكروموسوم. انا عندي تركيب عام وعندي تركيب كيميائي، وقبل ما اشتغل عليها لازم تخلي بالك ان الكروموسومات كل نوع عنده عدد معين من الكروموسومات. اشهر نوع هو الانسان، عنده 46 كروموسوم في كل خليه مش في كل جسمه. التركيب العام كروماتيد متصلان بالسنترومير، يبقى عندي كروماتيدين متصلان بالسنترومير. ممكن يقول لك عرف نقطة اتصال او اكتب مصطلح العلمي نقطة اتصال الكروماتيدين، هتقول له السنترومير. التركيب الكيميائي حمض نووي شريط لولبي اسمه اللولب المزدوج اللي هو الدي ان ايه، ومعاه نوع من البروتينات. البروتين اللي موجود في الدي ان ايه اسمه هيستون، اوعى تتلخبط في اسمه. تركيب الحمض النووي. يلا بينا نبدا من الكبير للصغير. الكروموسوم جواه حمض نووي دي ان ايه، والدي ان ايه في جينات اهي، الجينات اهي برسمها لوحدها اهي، والجينات جواها نيوكليوتيدات، والنيوكليوتيدات على بعض بالجينات اسمهم اللولب المزدوج. زي ما انت شايف جينات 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 نيوكليوتيدات. اصغر وحده في الدي ان ايه هي النيوكليوتيدات. وبكده حبايبي يكون على قد ما نقدر لمينا منهج شهر ابريل، مع كل تمنياتي بالتوفيق لكل الطلاب في جميع انحاء الجمهوريه. كان معكم محمود الصياد استاذ العلوم الاسكندريه، واستنونا في المراجعات النهائيه على منصه الواحة والاصدقاء التعليميه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.